صحابي كلموني وقالوا لي يلا يا كيكو نخرج شوية ونتفسح. قلت لهم ماشي. لقيتهم جابوني المكان الغريب ده، المكان ده شكله مرعب قوي. انا دلوقتي مش عارف اعمل ايه. محمود عمال يدور على مكان نخرج منه. انا خايف قوي يا جماعة والله. ايه ده؟ ياه دي فتحة من الحيط. لازم نمشي ونخرج من المكان ده فورا. المكان ده شكله مرعب قوي وممكن نموت كلنا هنا. يلا بينا ننزل من عالسلم. ياه الحق السلم عامل ازاي؟ يا نهار اسود ومهبب اللي انا فيه ده. يا لهوي يا ماما انا عايز اروح لماما. يما ايه ده؟ امشي ازاي؟ ايوه بيقول لك امشي كده. اكيد يا جماعه باب الخروج من هناك. يلا ايه ده بقى ان شاء الله؟ يا حلاوله ويا حلاوله ويا لهوي يا خرابي. انط يا لهوي يا بس يا نهار اسود من الراجل المرعب اللي واقف هناك ده. ايوه
نط نط. ايوه يا نهار اسود، يا لهوي، لا قطع عشان كبوتات يا ماما. ننط بالراحه بالراحه. ايوه ايوه هيك هيك. ايوه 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 يا جماعه، وصلنا وصلنا. انا رايح فين يا ماما؟ انا فين؟ يا لهوي انا فين انا فين؟ انا ايه اللي جابني هنا يا جماعه؟ انا ايه اللي جابني هنا يا ماما؟ انا شايف عاد ازاي. ايوه ايوه يلا. ايوه ايه ده ايه ده ايه ده؟ استنى يا ولا، واد يا محمود تعال اركب معايا يا ولا. ولا يا لهوي، الواد محمود وقع. يا خرب بيتك يا محمود. يا لهوي يا جماعه، ايه ده المكان البعيد ده يا جماعه؟ ده انا خايف قوي اقسم بالله. اه الحمد لله طلعت. ايه ده ايه ده؟ يا لهوي انا وقعت في النار يا جماعه، انا اتحرقت. نجري براحه جميعا. يا نهار اسود، هو ماله سارق كده ليه؟ يا اختي يا لهوي. يا لهوي يا جماعه، هوبا النار. شايفين النار شكلها عامل ازاي؟ شكلها اصلا مرعب. ايوه يلا يا جماعه، يلا يلا، مفيش وقت، نطلع على السلم ده ونشوف السلم ده ممكن نروح بيه فين. ايوه يا جماعه يلا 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 نط يا جماعه، يلا بسرعه بسرعه. ايه ده؟ استنى استنى استنوا. ايوه ايوه نطلع، ناخد بالنا ناخد بالنا، نمشي بقى من هنا ونشوف ايه اللي هيودينا. ايه ده المكان الغريب ده؟ يا لهوي ايه ده ايه ده؟ اروح فين اروح فين ولا اجي منين؟ اروح فين ولا اجي منين؟ اروح فين؟ ايوه امشي ازاي بس يا جدعان؟ يا خرب بيتك يا خرب بيتك يا كيكو، المكان المرعب ده. ايوه نط من هنا على هنا. ايوه ومن هنا لهنا. يا نهار اسود انا خايف ياما. هطلع اروح فين بس يا جماعه؟ ايه ده في سلم اهو، اكيد السلم ده وبعد كده باب الخروج، وههرب من ايه ده ايه ده ايه ده؟ لا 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 لا. انا فين انا فين؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ يا لهوي انا خايف قوي يا جماعه. اعمل ايه يا اصحابي؟ اعمل ايه؟ امشي ازاي امشي ازاي؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده المكان ده؟ اطلع هنا، بيقول لي اطلع هنا. تعالوا نشوف يا جماعه هنطلع هنا هنروح فين؟ اكيد هنخرج اكيد اكيد. ايه ده خير؟ في ايه في ايه؟ يا نهار اسود، ايه ده البت ساره اهي. ساره ساره عامله ايه يا ساره؟